boli jest moją serce uletają rybkami glatają swobodnie. السلام عليكم. معكم اسماعيل القباج. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا فيديو جديد كونسيرنون لا سيري ديال الماركتينغ. اخر مره شفنا شابتر الاول والثاني والثالث، شفنا الماركتينغ لو مارشي والكومبورتمون داتا دان كونسوماتور. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الشابتر الرابع اللي هو ليتود دو مارشي. ابتداء من هاد لا فيديو غنبداو في الديمارش ديال الماركتينغ كما شفنا في الفيديو الاول. الا ما كنتيش شفتي لا فيديو الاول رجع شوف ابتداء من لا فيديو الاول. بدينا بالديفينيسيون ديال الماركتينغ، قلنا الماركتينغ هو واحد لونسومبل دون ديمارش ريجوروس بور اتاندر ان اوبجيكتيف. شنو هي الديمارش؟ بدينا باول حاجه هي ماركتينغ ايتود ولا ايتود مارشي. من موراها قلنا كاينه الماركتينغ استراتيجي، واخر حاجه الماركتينغ اوبيراسيونيل. اليوم نبداو بالماركتينغ لا ديمارش. نبداو في لا ديمارش. اول فاز في لا ديمارش هي ماركتينغ ايتود ولا تنقولوا لها ايتود مارشي. دونك بالنسبه لليوم ان شاء الله الشابتر الرابع غنشوفوا ليتود دو مارشي. بالنسبه لليتود دو مارشي نشوفوا ديفينيسيون بعدا، نشوفوا موراها لانتيغي ديال ليتود دو مارشي، ندوزو لي تيب ديتود اللي كاين دوكيومونتير كاليتاتيف و كوانتيتاتيف، وفي الاخر نشوفوا لي زيتاب d'étude de marché. Définition. Une étude de marché consiste à bien connaître son marché et ses clients cibles afin d'anticiper sur les décisions futures. يعني شنو معنى l'étude de marché؟ l'étude de marché تتخليني نعرف مزيان وكثر لو مارشي ديالي ونعرف لي كليون ديالي سيبل، هادو لي كليون اللي انا باغي نوصل لهم هاد لو برودوي وباغي نبيع لهم مثلا لو برودوي ديالي، وخاصني نعرف ندير لهم واحد ليتود كلكو سوا ليتود كونتيتاتيف ولا كاليتاتيف. المهم خاصني ندير عليهم واحد ليتود، خاصني نعرف شنو باغيين هاد لي كليون، نعرف المارشي شنو بغا. باش نعرف هاد المارشي شنو بغا كاين واحد لوتيل اللي هو ليتود دو مارشي. وفي الاخر afin d'anticiper sur les décisions futures. باش نعرف شنو واقع وندير واحد ليتود، ديك الساعه ناخذ دي ديسيزيون اللي ايدي يعاونوني ويساعدوني من هنا لقدام. بالنسبه للانتيغي d'étude de marché، اول حاجه répondre aux questions que l'on se pose sur son marché et sa cible. يعني un marché غادي ندير une cible، donc répondre aux questions que l'on se pose. تاني حاجة ولا تاني intérêt valider ou corriger les hypothèses préalablement définies. يعني مثلا باش نحدد des hypothèses une fois تندير les études de marché، donc ساعة إما تنفاليديهم وإما تنصحح فيهم شي حاجة اللي ماشي تماك باش بفضل هاد l'étude de marché. من موراها l'intérêt الثالث avoir assez d'informations afin d'élaborer sa propre stratégie. يعني ناخذ اكبر عدد من لي زانفورماسيون باش في الاخر يعاونوني ندير لا استراتيجي ديالي. بالنسبه للبوين الثالث اللي هو لي تيب ديتود، غنشوفوا 3 تيب كما تنشوف هنايا. عندي واحد ليتود دوكيومونتير، من مورا نشوف واحد ليتود كاليتاتيف، ونشوف واحد ليتود كونتيتاتيف. دونك عندي 3 تيب ديال ديتود دو مارشي. دونك كما قلنا هما 3 الانواع ديال ليتود مارشي. غنبداو بالليتود دوكيومونتير. La recherche d'informations commence par une étude de la documentation existante, quelle que soit par source interne ou la source externe. Et les sources internes sont des informations sur l'évolution des ventes au service commercial et des états de financiers d'entreprise au service comptable. Sources externes sont consultables près des revues, rapports, internet, DCD، المهم اي حاجه برا من الشركه. دونك اول ايتود سي ليتود دوكيومونتير. قالك هاد ليتود علاش تعتمد على لا ريشيرش دانفورماسيون، يعني قبل
ولا اول حاجه ندير هي تنقلب على لانفورماسيون اللي ديجا ولا لانفورماسيون اللي ديجا عندي كيلكو سوا لانفورماسيون من السورس ديالها انترن، يعني من داخل الشركه اللي كما تنشوفوا هنا في تنشوفوا ليفوليوشن ديال الفونت ديالي، نعرف الارتفاع ديال المبيعات ديالي في السيرفيس كوميرسيال، ونعرف لي زيتا ديالي فينانسيي، لي زيتا دو سانتيز فينانسيي ديالي او سيرفيس كونطابل. واما دي سورس اكسترن يعني برا من الشركه، يعني مثلا مجلات دي رابور في الانترنت، المهم اي حاجه عندها علاقه برا من الشركه، سي اون سورس اكسترن من لونتربريز. تاني étude تنشوف هنايا هي l'étude qualitative. C'est une étude non chiffrée et se fait pour comprendre la motivation, le comportement ou l'attitude du consommateur ou de l'acheteur. On peut le faire par entretien individuel, entretien de groupe ou l'observation. يعني هاد l'étude كما نشوفوا rarement utilisée. علاش؟ حقاش تعتمد على دي شيفر، دونك تعتمد على مثلا كيسيونير، دونك ماشي شي حاجه اللي هي شيفري اللي هي اوبجيكتيف، دونك ما عندهاش واحد مثلا لامبورطونس بحال حنا نشوفوا دابا ليتود اللي مورا اللي هي كونتيتاتيف. دونك تنديرها pour comprendre la motivation. Comme je finis la vidéo les motivations sont des facteurs explicatifs du comportement de l'achat. Si je vois le comportement dialo, l'attitude de l'acheteur ou du consommateur. باش نديروا هاد l'étude qualitative اما entretien individuel تكون individuel واحد بواحد، ولا دو جروب تكون واحد المجموعة ناس، ولا observation تنبقاو نديروا دي observation حتى نلاحظوا. بالنسبة l'étude quantitative, c'est une étude chiffrée sous forme de statistiques. عكس l'étude qualitative اللي قلنا هي non chiffrée. هذه quantitative تعتمد على أرقام. Sous forme de statistiques, elle permet d'obtenir des résultats chiffrés et calculés sur les individus d'une population ciblée. Et on a trois méthodes pour faire cette étude. إما le recensement, ou إما sondage, ou إما le panel. Méthode de recensement, c'est une méthode utilisée quand la population ciblée est nombreuse. يعني la population ciblée est nombreuse. يعني rarement utilisée. هذه لا ميثود باش تكون عندي هذيك لا بوبولاسيون اللي انا غادي ندير عليها ليتود تكون عندي كبيره بزاف، تندير لو ريسونسمون. وهاد لا ميثود هذه ما تنستعملهاش بزاف، احنا نشوفوا لا ميثود اللي تنديروها وهي اللي بلو فريكون. عندي لا ميثود الثانيه اللي هي sondage. C'est un enquête basée sur un échantillon représentatif d'une population mère. Quand on veut une fusion ponctuelle à un moment. هاد sondage مثلا انا عندي واحد البوبولاسيون مير، مثلا واحد المارشي سيبلي، شو تمشي انا تنختار واحد بارمي هاد المارشي هذا ولا هاد السيبل هادي، واحد الناس معينين اللي هما اللي غادي بحال قلتو غادي يعطوني ليدي على المارشي اللي انا سيبليتو. هادي تنستعملها باش نبغي نعرف تندير واحد ليتود اللي هي مثلا غير محدوده، مثلا لا بيريود من لو 1 مثلا لو 1 لو 31 12 مثلا بيريود اللي محدوده. باغ كونطخ لا ميثود الثالثه بانيل سي اون enquête basée sur un échantillon constant. يعني quand on veut travailler sur l'évolution d'une année à l'autre avec les mêmes individus. يعني هاد البانيل واحد لونكيت ولكن تعتمد على واحد ليشونتيون اللي هو كونستون. مثلا هاد العام ولا بالعكس هادي خدمت مع واحد الفئه، واحد ليشونتيون اللي تمثلوا لي هاد المارشي، خدمت معاهم من لا بيريود لو 1 حتى لو 31 12 فواحد لا بيريود ان. العام الجاي نقدر ما نخدمش في هاد لا ميثود سونداج، نقدر ما نخدمش مع دوك نفس لي زانديفيدو اللي درت معاهم لونكيت ولا درت معاهم ليتود العام اللي قبل. بالعكس البانيل اختاريت واحد 3 الناس ولا 4 الناس
هاد العام هاد لا بيريود ان هما اللي تنعاود ندير معاهم ليتود في لا بيريود ان بلس ان، تعاود لاني بروشين اللي هو ان بلس دو هي غادا. دونك شفتو الفرق ما بين السونداج والبانيل. البانيل تعتمد على اللي اعتمد عليهم هاد الناس في هاد العام هذا، تيدير عليهم نفس ومن نيت تيدير عليهم لي زيتود الاعوام الجايه. باغ كونطخ هادي سونداج لا. ندوزو لي زيتاب ديتود دو مارشي. اول ايتاب تنبدا فيها هي الديفينيسيون ديال دي زوبجيكتيف ديتود. علاش انا باغي ندير هاد ليتود؟ يعني نحط définition définie, on doit définir l'objectif من هاد l'étude. واش pour objet commercial واش pour objet المهم نحدد l'objectif ديال l'étude ديالي. ثاني ايتاب constitution de l'échantillon، يعني باش نحط واحد l'objectif علاش انا باغي ندير هاد l'étude، تندوز تنكون واحد العينه اللي غندير عليها هاد l'étude. ثالث حاجة détermination du mode d'administration du questionnaire، يعني تنحدد لو مود ديال لو كيسيونير ديالي. يعني كما تنشوفوا دابا درنا ديفينيسيون ديال لوبجيكتيف، درنا واحد ليشانتيون، دابا تنديروا لا ديتيرميناسيون دو مود دو كيسيونير. ليتاب الرابعه لا ريداكسيون دو كيسيونير، يعني تنحط دابا نكون الكيسيونير ديالي وزائد كوندويت دو لونكيت، يعني نخرج للميدان، سواء نخرج الميدان سواء ما يجيو على حسب الطريقه اللي دارت هاد لونكيت ولا هاد الكيسيونير. دونك ونخرج نبقى ندير لونكيت ديالي. موراها تجي ليتاب الخامس اللي هو تريتمون دي دوني كوليكتي. هاد لونكيت هذا ولا هاد الكيسيونير اللي حطيتو في لو مارشي ولا اللي حطيتو في هاد ليشانتيون خرج ليا بواحد لي دوني. دونك هاد لي دوني تندير لهم التريتمون ديالهم. دونك اون فوا تندير في هاد ليطاب تريتمون ديال لي دوني كوليكتي، اوتوماتيكمون تيخرجوا ليا سو فورم دانفورماسيون. دونك شنو هما لي زانفورماسيون؟ هما لي دوني تريتي. دونك تريتمون دي دوني تعطيونا واحد لانفورماسيون. من موراها تنجي ليطاب الاخيره السادسه اللي هي الريدكسيون دو رابور ديتود. دونك هادي اخر ايتاب تنديرها بالنسبه لي زيتاب ديتود دو مارشي. هكا نكونوا سالينا الشابيتر ديالنا الرابع. بعد ما شفنا الشابيتر الاول الثاني والثالث، دابا شفنا الشابيتر الرابع اللي قلنا بدينا به لا ديمارش دو ماركتينغ ديالنا اللي هو ماركتينغ اتود. ان شاء الله موعدنا في الفيديوهات الجايين. اللي الفيديو الجاي ان شاء الله يكون على دابا سالينا الديمارش ولا سالينا بلوتو الماركتينغ اتود ولا ليتود مارشي. الحصه الجايه نبداو في الماركتينغ استراتيجي اللي غنشوفوا اول فيديو فيه غنشوفوا لا سيغمونطاسيون. دونك ولا عندكم شي سؤال ما تنساوش تخليو ليا في الكومونتير، وان شاء الله نجاوبكم على لي كيسيون ديالكم وبالتوفيق. شكرا.